والله شو اقول لك، حارس مرمى يعني بتشوفوا في المباراة الأولى حارس المرمى أخطأ في تقريبا بعد 14 دقيقة سجل هدف. أول فرصة للأهلي اليوم أخطأ. طبيعة الحال بدون حارس مرمى ما تعمل شيء، هذه مشكلة كبيرة. لأن اليوم الترجي على الأقل أفضل بكثير من المباراة الأخيرة، أفضل بكثير. أولا أكثر شراسة. نشوفوا لهنا ماشي هو الزاوية المغلقة، ليش خارج؟ سهلت له المأمورية، أعطيته الحل، هو أعطاه الحل. لو بقى في المرمى سهلها له، أعطاه الحل، أعطاه الحل. لأنه صعب أنه يسدد من الجهة هذيك وهو حارس. شوفوا وتغطية، حتى تغطية البن علي كانت متأخر، بن علي المدافع، يعني شوفوا خذاها للجهة اليسرى، يعني حتى باش يسدد ودي في المرمى سهلة بالنسبة لي، لكن هو أعطاه الحل. شوط أول جيد، كثير اندفاع بدني كبير، شراسة أكثر، تغطية المساحات، لأنه الأهلي خلق فرصة، تقريبا فرصة بعد هذا خلقش فرص عديدة. عجبني كثير اليوم اللاعب غيث، مش عجبني لأنه شاهدناه دخل في المعمعة، دخل في اللعب، يمشي قوي بدنيا. بالنسبة لي أنا ليس لاعب رقم 8، لاعب ارتكاز أفضل بكثير، لأنه قوي بدنيا، عنده إمكانية باش يخرج الكرة. ولهذا أنا بالنسبة لي أنا بالشوط الثاني خليه هو لاعب ارتكاز ويدخل الزدام ويخرج كوليبالي. كوليبالي ما يعمل في شيء، كوليبالي ما يعمل في شيء في الملعب، ثقيل بطيء، الكرة تخرج ببطء، حتى استفاد منه. خليه ودخل الزدام ودخل ميموني زاد، خلي ميموني يلعب في الشوط الثاني، خرج عرفاوي او خرج اللاعب بدري ودخل ميموني، خلينا نشاهدوه اكثر. لكن اعتقد ان الترجي افضل مباراة. لكن حارس المرمى، حارس مرمى في المباراة الاولى ما كانش الترجي ياخذ 3، صعب انه الترجي ياخذ الهدف الاول، وهذا يتاكد وهذا تاكد اليوم. طيب رفيق. لا اتفق مع الكابتن طارق على الهدف. صحيح بدا جيدا الترجي، كان واقف جيدا، كان يبادر على الهجمات السريعه في بعض الأحيان، حتى كان يبني لعب، يعني كان ممكن حتى يسجل في الشوط الاول. ولكن في اول خرجه وفي اول يعني فرصه للاهلي، هدف صحيح خطا من الحارس، قراءه سيئه من الحارس، خروج الحارس سهل المأموريه لحسين الشحات. نظن شوط اول محترم بالنسبه للترجي، ولكن غير كافي. لازم المبادره اكثر من الهجوم، لازم بن حموده يتحرك كثير، يعطي حلول اكثر. لكن في 30 متر الاخيره او في الشق الهجومي ناقص حلول، ما عندكش حلول كثيره. تحاول على تسديدات، تحاول على كرة ثابتة، على العرضيات، اوكي فيه خطورة، ولكن غير يلزم لك أكثر، تبادر أكثر اللي ممكن أن تحرج دفاع الأهلي وممكن أن تسجل. هو بالنسبة للأداء أداء جيد في الشوط الثاني، ولكن ناقص من الجانب الهجومي، لأن الأهلي يلعب بذكاء، الأهلي واقف متراكم من الوراء، غارق المساحات ويلعب على المرتدات. وخطوره الاهلي في السرعه، في التحول او في التحول السريع، يملك الجوده، يملك السرعات، يملك اللاعبين. شوف الهدف الاول وشوف حتى في فرصه وفرصتين نفس يعني تبقى الصوره للهدف الاول، يعني لمستين يوصل بسرعه للمرمى، في لمستين يوصل بسرعه، كرات سريعه. لهذا جوده اللاعبين وايضا يعني خروجه للكره اسرع، يعني جوده اللاعبين او مهاره اللاعب لوسط الميدان مهمة جدا، وهذا اللي لاحظناها يعني في الشوط الأول. وائل، قراءتك للشوط وتقييمك للأهلي في هذا الشوط. شوط جيد طبعا من النادي الأهلي، محترم في الترجي بشكل جيد، بيلعب بعقل وبيلعب باتزان وبيلعب بهدوء، وعارف يضرب الترجي منين يا مهند، زي لقطة الهدف بالظبط، لقطة نموذجية تبين التحسن اللي حصل على الاهلي. فريق اصبح متماسك دفاعيا جدا، عنده 2 اجنحه بيقدروا ان هم يتعاملوا مع المساحات ومع الاطراف ومع الفراغات اللي موجوده. بص نموذج الهدف، بص التقارب الدفاعي والانتشار الجيد من المدافعين يا مهند ولاعيبه الوسط، كلهم ال10 لعيبه موجودين في 20 متر. انتشار فريق يا مهند في المساحه ممتاز، وتحول السريع بتمريره اكتر من ممتازه من بيرسي تاو اللي شايف المساحه قبل ما يباصي، مع ان في زياده عدديه من مدافعي الترجي، ولكن دقه التمرير عنده وجريه حسين، الترابط اللي بينهم ده من اهم الاضافات اللي اضافها كولر لخط الهجوم، مع كهربا اللي بيتحرك في المساحات الفاضيه. الحارس طبعا سهل على حسين جدا الهدف.
فخطا كبير جدا من الحارس، لان اولا انت المدافع موجود مع حسين الشحات، مش جاي انفراد لوحده عشان تطلع، فهو سهل على حسين الهدف. انما الاهلي يستحق التقدم، وكان ممكن يسجل في اكتر من فرصه ثانيه اتيحت للاعبي الاهلي. في فرصه انفراد ضيعوا تاو، كان الحكم حسبه تسلل، ولكن كره ضاعت اللي ضيعها حسين الشحات اعتقد. انما شوط جيد بالاهلي، بيتعامل فيه بتركيز وبيتعامل فيه بهدوء. الترجي محترم الاهلي جدا جدا، ومش عايز يغامر ومش عايز يفتح المساحات عشان ما يقبلش اهداف اكتر. انما الترجي لو كان لعب كده في تونس اعتقد ما كانش هيخسر الخساره دي يا مهند في تونس. طيب كابتن طارق، امر التاهل الى النهائي انتهى بالنسبه للترجي، هذا الواقع يقول صح هذا. صح. الان تفكير في اقل الاضرار في الشوط الثاني. ممكن يمشي اكثر الهجوم الترجي لانه 1-0 ممكن، لانه اليوم في الدفاع قدم مستوى جيد، خصوصا لاعبين وسط الميدان والمهاجمين في ارتكاك، ولكن مشكلته في الهجوم، وهذه مشكله قائمه ذاتيه في الترجي الرياضي التونسي عند من بدايه الموسم. هجومه ضعيف، هجوم الترجي ضعيف وضعيف جدا. نشوف ما ثماش تسديدات على المرمى، ما ثماش حلول لانه ما عندوش مهاجمين. قد انا هذه من مشاكل الترجي في المواسم الاخيره. الترجي قبل كان من افضل الفرق في الانتدابات، وكان دائما عنده مهاجمين جيدين كانوا عنده، لكن اليوم الترجي ما عادش قادر باش ينتدب مهاجم، لان السرعه في الانتداب والعشوائيه في الانتداب تخليك ان اليوم عندك فريق ضعيف ضعيف، امكانياته محدوده من الناحيه الهجوميه، وهذا صعب انك تسجل للاهلي في الحاله هذه. طيب شكرا كابتن طارق، شكرا رفيق، شكرا للكابتن وائل جمعه. شوط واحد يفصل الاهلي. يا صديقي كالعاده معاك الرسام، وده فيديو سريع كده علشان في اخر تطورات في مشروع برشلونه الجديد والصفقات الجديده في الموسم القادم. طبعا موضوع ميسي اللي اتكلمنا عنه من فتره، وتم الاتفاق بين برشلونه والاتحاد الاسباني على الرافعه وتم الاتفاق بين برشلونه والاتحاد الاسباني على الخطه الاقتصاديه، ومن أجل تدعيم صفوف الكتالوني للموسم الجديد ومن أجل عودة ميسي. في منتصف الأسبوع الحالي سيتم مناقشة عقد ميسي بشكل كامل وتقديم له عرض رسمي بمنتصف الأسبوع هذا، وسيتم موافقة ميسي من عدمها خلال آخر الأسبوع. ده بالنسبة لموضوع ميسي. أما بالنسبة لموضوع كيميتش، فبرشلونة بدأ بالتفاوض مع جوجوا كيميتش، نفس النهج اللي خده روبرت ليفاندوفسكي الصيف اللي فات، وهو بالتمرد على إدارة بايرن ميونخ من أجل اللعب لبرشلونة. تم كمان بيتم حاليا نفس الأمر، وهو أن كيميتش بيتمرد على إدارة بايرن ميونخ من أجل الرحيل وتجديد الشغف ومن أجل البحث عن تحدي جديد، والوجهة القادمة ستكون يا إما برشلونة يا إما مانشستر سيتي. بس اللاعب معجب بتشافي هرنانديز جدا، وهو القدوة الرسمية لجوجوا كيميتش، وسيتم مناقشة الميزانية داخل برشلونة وتقديم عقد لكيميتش، وممكن يكون العرض بقيمة 80 مليون يورو وليس أكثر، لأن برشلونة في الخطة الاقتصادية لو مش كيميتش اللي هيجي هيبقى زوبوميندي ب 70 مليون يورو، وكيميتش ب 80 مليون يورو إذا تمت الموافقة من جانب اللاعب.